نعود ونلتقي أصدقاؤنا كل يوم بمعلومة جديدة. اليوم سوف نتعلم كيف نضيف إشارة الزائد بجوار العلاقة الرياضية التي أعطت ناتج طرح 350 من 250. هذا جدول بسيط لمبيعات شهر شباط وشهر آذار. نريد أن نعرف الفرق. نلاحظ أن ناقص 90 بالعلاقة الرياضية مباشرة يظهر إشارة السالب، أما إشارة الموجب يجب أن نضع هذه الرموز في التنسيق الخلايا وخاصة في المخصص. عندما نضعها نحصل على إشارة الزائد، وأوتوماتيكيا يجب أن يكون لها إشارة ناقص. فإذا الرمز هو زائد صفر فاصلة منقوطة ناقص صفر. مهمة هذه الخاصية ومميزة. الذي يعمل بالإكسل ينتبه أن كيف حدث هذا الرمز. لنأخذ الملف التجريبي ونحدد. نستطيع مثلا أن نغير ونلاحظ أن الأرقام تعمل، الدالة صحيحة وهي علاقة رياضية بسيطة. إذا اخترنا تنسيق الخلايا نلاحظ أنها ذهبت إلى المخصص والموجود هو زائد صفر فاصلة منقوطة ناقص صفر. هذا الدرس أيضا من الدروس المميزة، أرجو أن تستفيدوا منها في أعمالكم ضمن برنامج إكسل. نلتقي غدا إن شاء الله في معلومة جديدة.